أيها المؤمن، إن الله تعالى عظم في كتابه شأن علماء الدين، لأنهم هم الذين حملوا في صدرهم كتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. أيها المؤمن، أجمع المسلمون من أهل السنة والجماعة على أن من ذكر الصحابة أو ذكر علماء هذه الأمة بسوء إنه على غير سبيل أهل السنة والجماعة. الحمد لله الذي له الحمد كله، والذي جعل الأنبياء خير هذه الأمة، كما جعل صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم خير هذه الأمة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المؤمن، إن الله تعالى عظم في كتابه شأن علماء الدين، لأنهم هم الذين حملوا في صدرهم كتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، ثم بينوا ذلك للناس. فرفع الله المؤمنين بالله ورسوله درجات، وجعل أرفع المؤمنين درجات أهل العلم، لقوله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. فصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم هم درجات، وعلماؤهم وأرفعهم علماؤهم، والعشرة المبشرون بالجنة هم أرفع أولئك. وكذلك أهل العلم هم أرفع هذه الأمة درجات، لقوله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقوله أيضا: إنما يخشى الله من عباده العلماء. أيها المؤمن، وأجمع المسلمون من أهل السنة والجماعة على أن من ذكر الصحابة أو ذكر علماء هذه الأمة بسوء فإنه على غير سبيل أهل السنة والجماعة، لأن علماء هذه الأمة هم الذين ورثوا محمد صلى الله عليه وسلم، ورثوا أقواله، وورثوا القرآن، وورثوا السنة، وورثوا أفعال النبي صلى الله عليه وسلم. وإذا طعن في أهل العلم طعن في الشريعة، لأن الشريعة إنما يبينها أهل العلم، يبينون كتاب الله ومعانيه، ويبينون السنة ومعانيها. فمن طعن في أهل العلم رجع طعنه بقصد أو بغير قصد إلى الشريعة، لأن الشريعة إنما يبلغها هؤلاء العلماء الذين ورثوا محمدا صلى الله عليه وسلم بشهادته، حيث قال: إن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. العلماء ورثة الأنبياء، فالطعن فيهم يرجع إلى الطعن في الشريعة. أيها المؤمنون، إن الله تعالى لما رفع منزلة العلماء جعل غيبة كل المسلمين كبيرة من كبائر الذنوب، لقوله تعالى: ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. فجعل الغيبة من جنس أكل الميتة، وأكل الميتة كبيرة من الكبائر، فهكذا الغيبة كبيرة من الكبائر. وأختم كلامي بأقوال سلفنا الصالح. قال الإمام أبو حنيفة رحمه الله: إن لم يكن الفقهاء أولياء الله فليس لله ولي. وقال الإمام شافعي رحمه الله: إن لم يكن الفقهاء أولياء الله في الآخرة فما لله ولي. وقال عكرمة رضي الله عنه وهو الصحابي قال: إياكم أن تؤذوا أحدا من العلماء، فإن من آذى عالما فقد آذى رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا